روح guillotine، عاد هكذاك روح guillotine، هكذاك عاود ولي guillotine، عاود guillotine. اسم خرج على ال côté، خرج على الصواب. شبع شبع. يا موسى اسمع اسمع، تجي لوحدك هنا باش وهي عبارة عن صبري بالعربي. السلام عليكم. bon نشكر سكان بلدية بن عكنون، كاع الحومه كاع نشكرهم اللي الحمد لله ما نساوش وما ننساوش خونا كاكي الله يرحمه على كل حال. donc مبادرة جيدة، وان شاء الله يكونوا كل خطره تكون هكذا، chaque commune chaque quartier chaque بلديه يكونوا هكذا ان شاء الله، نحيوا الذكرى تاع خاوتنا اللي ماتوا. bon السلام عليكم، يعطيكم الصحة الجزائرية، مرحبا بكم عندنا. bon هادية c'est un tournoi درناه لواحد المرحوم الله يرحمه عبد القادر ولي كان، وهاديه la finale اللي حاضرين la finale، درنا شغل petit شغل petit tournoi تاع les combats في la cage، جبناها من عند عمر مريجا يعطيه الصحة على كل حال على واش عطانا. درنا des combats تاع jiu-jitsu، تاع grappling، تاع MMA، تاع كيك بوكسينغ، تاع boxe thaï، و même درنا تاع زوج صغار MMA تانيت، و juste pour c'est un geste هكذا العبد قادر الله يرحمه. انا مانيش في. مبروك عليك، مبروك عليك. راه غالي، راه غالي صح. يعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة. الجزائر الجزائر تلفزيون، يعطيكم الصحة وربي يعيشكم. في هذه الساعة ما قدرتش نقول أكثر من هذا الشيء. اخويا الالتفاتة هذه يعطيكم الصحة وان شاء الله يكون اهل الجنة. هذه صح. نشكر كاع ولاد حي بن عكنون اللي داروا هذه المبادرة، يعني حاجة يعني ça nous a vraiment touchés حنا و la famille تاعنا لهذا التكريم لخويا الله يرحمه، والناس كاع الحاجة المليحه جمعنا كاع ولاد بن عكنون كبار وصغار وكاع les générations دراري داروا حاجة شابه، يعطيهم الصحة les organisateurs ويعطيكم الصحة انتم ثاني، بارك الله فيكم.